مساء الخير. أنا ليان، والحلقة دي موجهة ليكوا انتوا الرجالة. لو عمرك سألت هي بتفكر كده ليه؟ تعال أقولك. أول حاجة، الست بتهتم بالتفاصيل. حاجة صغيرة منك ممكن تفرق معاها جدا. كلمة حلوة، اهتمام بسيط، سؤال في وقت، والحاجات دي بتتخزن في دماغها. أول حاجة، الست مش بتنسى الإحساس. ممكن تنسى موقف بس مش هتنسى حست إيه. فخلي بالك انت حسستها بإيه مش عملت إيه. تالت حاجة، السكوت مش دايما راحة. لما تسكت هي بتفكر كتير، وأوقات بتوصل لحاجات انت أصلا ما قصدتهاش. رابع حاجة، الاهتمام مش رفاهية. لما يقل هي بتاخد بالها فورا، ومش هتقولك على طول بس هتحس. خامس حاجة، الست مش محتاجة حد كامل، محتاجة حد واضح، فاهم نفسه وصادق. سادس حاجة، لما تزعل مش دايما بتقول السبب، مستنية منك تفهم أو على الأقل تحاول. وأهم حاجة بقى، الست لما تحب بجد ابتدي من قلبها، فمتخليش إحساسها ده يكون سبب وجعها. أنا ليان، ولو فهمتوا بعض شوية الدنيا هتبقى أهدى بكتير. عمرك كتبت رسالة طويلة جدا وكنت خلاص هتدوس إرسال وبعدين فجأة مسحتها كلها؟ أنا عملت كده. عمرك مضايقك جدا من حد قريب مني وقعدت أكتب كل اللي جوايا، عتاب، زعل، كلام كتير قوي، وكل ما أكتب كنت أهدى شوية، لحد ما خلصت الرسالة وبصيت عليها دقيقة كده واكتشفت إني مش محتاجة أبعتها أصلاً. لأن أوقات إحنا مش محتاجين حد يسمع زعلنا، إحنا بس محتاجين نطلعه من قلبنا. ومن يومها بقيت مؤمنة إن مش كل رسالة لازم توصل. بعض الرسائل معمولة علشان تريحنا إحنا وبس. بقولكوا إيه، هو في حد هنا طبيعي فعلاً؟ ولا كلنا بنعمل سيناريوهات وهمية قبل النوم؟ يعني مثلاً حد يرد عليك بيه، تمام، تقوم انت عامل FBI analysis للكلمة. يعني تقعد بقى تفكر، هو قالها عادي ولا متضايق ولا بيكرهني؟ وأكتر وقت خطير بعد الساعة 2 بالليل، دي وقت إنك تفتكر موقف محرج عملته سنة 2019. بس تعرفوا، يمكن إحنا بس بنحاول نفهم كل حاجة علشان منتوجعش. أحب أقولك إنك مش لوحدك، بس برضو نام بدري شوية يمكن تلحق نفسك. كان معاكم ليان، وده كان حلقة جديدة من بودكاست حكايات ليان. أنا عندي سؤال مهم جدا، ليه الإنسان لما يزهق يفتح الشات القديم؟ يعني حرفياً كأننا بندور على وجع بإيدينا. تبقى قاعدة عادي جدا، مستقرة نفسيا، ضحكتك حلوة، أكلك تمام، الدنيا جميلة، وفجأة عقلك يقولك طب ما نبص بس على الشات القديم للذكرى. كان بيقولي خلي بالك من نفسيك. استنى، هو ايه البنت اللي كان بعتلها قلبي دي؟ أنا جنبك دايما. فين يا حبيبي؟ دخل تبص دقيقة، تطلع بعد ساعتين وانت عامل تحقيق جنائية. دخل. بس يمكن احنا مش بنرجع للشات علشان الشخص، يمكن بنرجع للشعور، للنكسة القديمة منا، الوقت كنا فيه أخف وأهدى شوية. بس نصيحة من أختكم، متفتحوش الشات القديم بعد الساعة 12 بالليل، مفيش خير بيطلع من القرار ده أبداً. كان معاكم ليان، وده كان بودكاست حكايات ليان. مساء الخير، أنا ليان، والحلقة دي يمكن محتاجة تسمعيها النهاردة. انتي كفاية، مش لازم تتعبي نفسك عشان حد يشوفك، ولا تغيري من نفسك عشان تبقي مناسبة. اللي يشوف قيمتك هيشوفها وانتي على طبيعتك، ومتقسيش على نفسك، انتي بتحاولي وده كفاية دلوقتي. خدي نفس عميق وهدي شوية. أنا ليان، وفكري نفسك دايما إنك كفاية.